أكبر. اليوم أهمية التوحيد، وهل للتوحيد أقسام؟ هذا سؤال عميق جدا. إنك تسأل عن سر الحياة، إنك تسأل عن الغاية التي من أجلها خلقنا، إنك تسأل عن أمر من أجله أوجدنا الله من العدم وربانا بالنعم، خلقنا في أحسن تقويم ورزقنا العقل الذي ندرك به. فمنا من حافظ على هذا وارتفع إلى أعلى عليين، أعلى عليين مقاما، وأعلى عليين كتابا، وأعلى عليين مآلا، وذلك بتحقيق التوحيد. ومن الناس من نزل بنفسه إلى أسفل سافلين مقاما وكتابا ومآلا. إنك تسأل عن أمر فيه الأمن، الأمن على الفكر، الأمن على العقيدة، الأمن على المنهج، الأمن في الحياة كلها. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. والله يا أخي عبد الله، إذا ربي المسلمون على التوحيد فإنك لا تخشى عليهم بإذن الله زيغا، ولا أن يتخطفهم أحد بخلاف غيرهم. فإن من لم يربى على التوحيد يكون هشا دائما، يسهل أن يصطاد إما إلى ذات اليمين وإما إلى ذات الشمال. إنك تسأل عن حق الله سبحانه وتعالى، أعظم الحقوق على الإطلاق. النبي صلى الله عليه وسلم يقول لمعاذ: أتدري يا معاذ ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ فيقول معاذ رضي الله عنه: الله ورسوله أعلم. فيقول صلى الله عليه وسلم: حق الله على العباد أن يوحدوه ولا يشركوا به شيئا، وفي رواية أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله أن لا يعذب من لا يشرك به شيئا. والحديث في الصحيحين. حديث عظيم. إنك تسأل عن أمر لو حققه العباد لعاشوا في عزة وعاشوا في رغد. الله عز وجل يقول: وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم. هذا الشأن العظيم والأمر العظيم الذي يجب أن توجل له القلوب ويجب أن يجله العباد. حق الله سبحانه وتعالى سبب الخيرات كلها هو إفراد الله عز وجل بما له، وهذه حقيقة لا يمكن الجدال فيها.